ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب. أي هذا رجل زار أخته ورحيمه وأكرموه، ذبحوا له ذبيحة وعشوه إياها حتى شبع. لكن صاحب البيت حبا للضيف كان يقطع له اللحم، وكلما قال زد هذه علشان خاطري أكلها، قال زد هذه علشان خاطري، والله أنت أخذها علشان خاطري، وكان يجامل على حساب صحته. امتلأ يوم جاء يرقد في الليل ما جاه النوم، وما في حمامات وظلام ومطر وبرد. المهم عانى تلك الليلة معاناة لا يعلمها إلا الله. ولما أصبح في الصباح خرج صلى الفجر وراح إلى الخلاء، وبعدين ودع أهله وركب دابته حمارة ومشى في الطريق. وأثناء الطريق مروا على ساقية ماء، لما شافها الحمار شرب، ولما انتهى رفع رأسه قال للحمار بالله زد شوية عشان خاطري. فالحمار مشى ما استجاب له، قال والله انك اعقل مني يا حمار. أفواه تشرب من وحي الرحمن، وربك يمنحها